السلام عليكم حبايبي، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. معكم ام عمر من قناة كل وشكو. اليوم جايبت لكم وصفه الكبه النية، طبعا بدون لحمه هبره، بدون اي شيء يعني من انواع اللحم، بس برغل مكونات البقيانين. عن جد جربوها على طريقتي وادعوا لي، عن جد بتطلع ولا اروع، وخاصة هلا الدنيا صيف واذا حطيناها بالبراد واكلناها باردة عن جد بتطلع غير شكل. جربوها حبايبي وادعوا لي. حبلش اول شيء نقول بسم الله ونبلش بالمكونات. عندي هون انا كاسه ونص برغل، نقعتهم بكاسه ونص مي مغليه. شوفوا شلون حبايبي لحتى فتحت الحبة. وعندي هون معلقه كبيرة من دبس البندوره، وعندي بدي اخذ معلقه كبيرة كمان من دبس الفليفله، تكون شوي هيك عاطي شوي على الحدودين، انتبهوا حبايبي هون مثل ما حكينا في فيديوهات سابقه. وعندي هون كمون وملح وفلفل ابيض. بدي احط دبس رمان وطحينه مثل ما حكينا حبايبي، الطحينه هي تبع الدرة كتير كتير ظريفة، جربوها. بدي احط تقريبا قد المعلقتين كبار. والمكون الاساسي بقى انا هون البصل وزيت زيتون. شوفوا شو حبايبي شو عملت. البصل قطعته ناعم، عوض ما احطهم بقلب البرغل واخلطهم مع بعضه، قليته مع الزيت، مع زيت الزيتون. عن جد بتطلع الطعمه ولا اروع. جربوها هالطريقة وكتير كتير بتطلع طيبة. هي هي المكونات بس. هلا شو حنعمل؟ اول شيء نقول بسم الله. بدي احط البرغل. هي حبايبي، مثل ما حكينا حطيت انا هون البرغل ودبس الفليفه، حطيت 3 ملاعق كبار، ودبس البندوره معلقه كبيرة، والبصل مع الزيت والكمون والدبس الرمان. هلا قول بسم الله، بدي اخلطهم، نخلطهم منيح منيح مزبوط. حتى فيكم حبايبي اللي ما عنده المكنه فينا نخلطهم، ندعكم على ايدنا، بيندعكوا بصير ما احلاهم. ولقيتوهم ناشفين فيكم تضيفوا لهم شوية مي وشوية زيت زيتون. حاخلطهم قدامكم وارجيكم النتيجة النهائية. خليكم معي حبايبي. هاي رجعت لكم حبايبي بعد ما دعكناها مزبوط، خلصت عنا. شوفوا هالمنظر، شوفوا هالقوام، بسم الله ما شاء الله. شوفوا بسم الله ما شاء الله ولا اروع. عن جد جربوها وادعوا لي. هلا شو حطينا؟ عندي هون انا صحن حطيت بقلبه خس، بتتقدم معها كتير بتطلع طيبة، ما بتكون ما في اي مشكلة. هلا شو بنعمل؟ بنمسك اي وحده هيك، دقيقة شوي هيك، نعملها هيك باطراف اصابعنا هيك، بتطلع هذا الشكل. وبنحطهم هون، ونكمل باقي الصوف، وبنحط اخر شي زيت زيتون وشوية دبس رمان، وبتكون عنا جاهزة. شوفوا المنظر ما شاء الله ولا أروع. خليكم معي لأرجيكم النتيجة النهائية. وهي الكبة النية صارت عنا جاهزة. شوفوا المنظر ما شاء الله. جربوها حبايبي وادعوا لي. لا تنسوا اشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.